أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Alhamdulillah, it is a great opportunity for us that we have guests, scholars from Saudi, and they are going to share with us very important reminders and advice. We have three guests. One is at Peace Academy now. He is expert in Quran recitation. And we have here next to me Sheikh Abdul Majid Al-Shadukhi. And next to him is Thawab Abu Buraik. Inshallah, we'll listen to them, and inshallah I'll translate. I'll try to give you a summary in English for what they're going to deliver for those who are not able to understand Arabic language. I request Sheikh to start. فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين، وأصلي وأسلم على سيد البشرية أجمعين، والرضا على آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وبعد. فإننا جميعا نعلم ضرورة بطريق النظر في أدلة النقل، واعتبار أدلة العقل، واعتبار أدلة الحس والواقع، أن الله تبارك وتعالى خلقنا لحكمة عظيمة ومقصد متين. أم المقاصد وناصية الحكم في تقرير الوحدانية لله تبارك وتعالى في مقام الاعتقاد والقول والعمل، كما قال جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah Azza wa Jal has blessed us with different sources of understanding. We have our mind to understand. We have different senses through which we can learn. And we also have something which is transferred from one to another, or written material, or what we listen to others. So we learn like that. And Allah Azza wa Jal have created us only to worship Him. That is the purpose of our life. So these are different sources how we learn, how we can be the obedient servants of Allah Azza wa Jal. وقد أجمع الأنبياء والرسل من لدن آدم إلى نبينا صلى الله عليه وسلم على الدعوة إلى تقرير وتحقيق الوحدانية لله تبارك وتعالى في مقام العبادة. ولذلك قال ربنا جل وعلا: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله. وقال جل وعلا: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وفي موضع فاتقون. إذن هذه الآيات وجنسها في القرآن فيها حكاية إجماع الأنبياء والرسل. وقد ذكر الله جل وعلا في مواضع لا تنحصر في القرآن أن الأنبياء والرسل يخاطبون أنفسهم بهذا الخطاب: أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. وفي سورة الشعراء من أولها إلى آخرها يخاطب الأنبياء والرسل بالتقوى بقوله: ألا تتقون، لأن التقوى هي غاية ونهاية تحقيق العبودية لله تبارك وتعالى. The purpose of creation is to worship Allah Azza wa Jalla. So Allah subhanahu wa ta'ala sent down all the prophets, and it is in Surah Al-Shu'ara, all the prophets, they said the same message, and it is repeated again and again, that worship only Allah Azza wa Jal and fear Him
So ibadah, that is tawheed, that is only worshipping Allah Azza wa Jal and fearing Him, having taqwa. These were the two basic messages which was given by all the prophets. والتوحيد الذي هو توحيد العبادة، وهو الذي جاءت به الأنبياء والرسل ونزلت به الكتب، وانقسم الناس به إلى أبرار وفجار، وأنشئ لذلك الجنة والنار. هذا هو المقصود من بعث الأنبياء والرسل، وهو الواجب الأول على أهل التكليف جملة وتفصيلا. ولذلك قال ربنا جل وعلا في كتابه: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. والنبي صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن قال له: إنك تأتي قوما أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإنهم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة. وأيضا بعث النبي صلى الله عليه وسلم علي رضي الله عنه في حديث الراية، قال: فإذا نزلت بساحتهم فادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. فهذه الأدلة بمجموعها دلت على أن أول ما يجب على المكلف هو توحيد الله جل وعلا بالعبادة. وأما توحيد الخلق والإيجاد المعروف بتوحيد الربوبية فإن الناس جملة وتفصيلا قد فطروا عليه، كما قال جل وعلا في كتابه: فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة. The Shaykh was explaining about Tawheed. There are two types of Tawheed which he has mentioned. One is Tawheed in Ibadah, that we should worship only Allah Azza wa Jal alone. As Prophet sallallahu alaihi wasallam, when he sent Mu'adh bin Jabal radiallahu an and Ali radiallahu an to different people, he told them, he instructed them that they have to teach first that Ibadah should be only for Allah Azza wa Jal. That was the basic message. And the second thing is Tawheed al-Rububiyyah. That is something which is built in, which is fitrah, which is nature of human being, that when you ask him that who is your creator, who is Allah, that who is the one who deserves worship, they all say it is Allah Azza wa Jal. The creator is Allah Azza wa Jal. Rabb is Allah Azza wa Jal. So that is there by nature. But Tawheed al-Ubudiyyah, Tawheed fil Ibadah, that is something where people misled themselves and started worshipping many others and associating partners with Allah Azza wa Jal. وهذه الحقيقة الشرعية أن أول واجب على المكلف هو إفراد الله جل وعلا بالاعتقاد والقول والعمل، قد ضلت فيه طوائف لا تنحصر، وانحرفت فيه فرق لا تعد. ولذلك قال جل وعلا في كتابه: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. وقال جل وعلا: وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. وقال تبارك وتعالى: وأكثرهم الكافرون. وقال جل وعلا في كتابه: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك. إذا قد دلت نصوص الكتاب والسنة بمجموعها على أن سواد الخليقة وجمهور البشرية عندهم انحراف عن هذه الحقيقة الشرعية، ولذلك خاض فيها خوضا جانب الصواب كثير من أذكياء وأعيان الطوائف المنحرفة لأهل السنة والجماعة، فظنوا أن أول ما يجب على المكلف هو النظر. ومنهم من يرى أن أول واجب على المكلف إرادة النظر، ومنهم من يرى أن أول واجب على المكلف المعرفة، وهذا أشهر وأكثر في الخليقة سيما في الأشاعرة والماتريدية. ومنهم من يرى أن أول واجب على المكلف هو الشك في وجود الله جل وعلا، ليكون للنظر أثر في تحقيق المعرفة. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي الذي رواه مسلم أن الله جل وعلا قال: إني خلقت عبادي حنفاء فاجتالتهم الشياطين وأحلت لهم ما حرمت عليهم وحرمت عليهم ما أحللت لهم وأمرتهم أن يشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا. Tawheed of Ibadah, worshipping Allah Azza wa Jal alone, is something where people deviated and separated, and they are divided into many groups. Even those who call themselves as Muslims, we have many groups among them. They have a lot of ideas about Allah Azza wa Jal and about Deen, about the concept of Tawheed, which is where Tawheed fil Ibadah is not basic. They have some other priorities in their own understanding. That's why Allah Azza wa Jal said,
don't listen or don't follow to the people, because they are misguided. They are going into different directions. And shaitan has taken advantage of the human understanding to mislead them even when they are into knowledge, when they are into learning, but they have took some priorities, took some understanding which is not based on the teachings of Prophet sallallahu alaihi wasallam, or the way how Allah Azza wa Jal wanted them to understand about Allah and have the aqidah of Tawheed. والعبد عموما إنما يسمى عبدا إذا عبد نفسه لله جل وعلا. ولا شك أن العبد بذاته وبنفسه أصالة عبد لله تبارك وتعالى، لأن الخليقة في الجملة تتفق في عبودية التصريف والتذليل، وتنقسم في عبودية الله بالسمع والانقياد والإذعان بلسان الحال والمقال. فأما العبودية الأولى فيجتمع فيها ويتفق عليها الأبرار والفجار وأهل الجنة والنار، كما قال تبارك وتعالى: إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر. فهذا موضع من مواضع اتفاق الخليقة في الجملة برها وفاجرها على عبودية القهر وعبودية التصريف وعبودية القدر، لأن الخليقة في الجملة لا يستطيعون بحال من الأحوال أن يخرجوا عن أمر الله ونهيه القدري. وأما العبودية الأخرى فهي عبودية السمع والطاعة، وعبودية السمع والطاعة قائمة على الذل وعلى الخضوع لجناب الله تبارك وتعالى. وقد وصف الله بهذا سادات الأولياء من الأنبياء. قال الله جل وعلا عن المسيح عليه السلام: قال إني عبد الله. وقال عن نبينا صلى الله عليه وسلم: وأنه لما قام عبد الله يدعوه. وقال الله عنه في مقام الإسراء والمعراج: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. وقد هاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة وأثني عليه عندما أقبل على المدينة، وقيل له: أنت سيدنا وابن سيدنا وأفضلنا فضلا وأطولنا طولا. قال: أقول بقولكم أو بعد قولكم ولا يستجرينكم الشيطان، إنما أنا عبد الله ورسوله. وقال الله عن أتباع الأنبياء والرسل: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. The slave is called as abd. Abd means in Arabic someone who submits himself, who accepts his master and submits all of his to him as a slave. If we see this ubudiyya, there is two types in it. One is ubudiyya qadariyya, means the way Allah Azza wa Jal created, since He is the creator and everyone is His creation and everyone has to follow whatever He says. Whatever He says. For example, the way He created us, the place where He created us, and whatever things He has given us, all are from Allah Azza wa Jal. In that way, every creation of Allah Azza wa Jal, whether it is kafir or believer, they are slaves of Allah. But you have another ubudiyya, that is being slave of Allah Azza wa Jal by sam' and ta'a, means by you listen to His commands and you follow Him. And that is something which is demanded from the believer. That you show that real humbleness before Allah Azza wa Jal. And you try to follow His rules and His commands, whatever He says. So that is what something is demanded. And if we see Allah Azza wa Jal in Quran, for such kind of slaves who submitted themselves to Allah, Allah mentioned or called them as abd, as an honor. For example, He said about Prophet sallallahu alaihi wasallam that Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min. He took his slave in Mi'raj, right? So it is as an honor. And about Ibadur Rahman, the special slaves of Allah who deserve the mercy, and their qualities are mentioned after that. That shows that they were really, truly slaves of Allah subhanahu wa ta'ala in ita'ah. They were obeying Allah Azza wa Jal. And Prophet sallallahu alaihi wasallam, when he went to Medina, and the people of Medina, as an honor and respect,
when they said to Prophet sallallahu alaihi wasallam, Anta Sayyiduna, you are our leader, then Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Ana Abdullah, I am slave of Allah, and that is enough for me to have as an honor. وقد ذكر الله جل وعلا في كتابه أن بين الخالق والمخلوق من النعوت ومن الصفات ما لا ينحصر، ومن أعظم الصفات التي يتصف بها الخالق صفة الكبرياء وصفة العظمة وصفة العزة، فهذه من أعظم الصفات التي تنضوي فيها جميع الصفات الإلهية. ولذلك الله جل وعلا وصف نفسه بقوله وله الكبرياء في السماوات والأرض، ووصف نفسه أيضا بقوله قل إن العزة لله جميعا. وقال الله جل وعلا في مواضع لا تنحصر في القرآن وهو العلي العظيم، وألف العظمة هنا الاستغراق، أي أن العظمة كلها لله تبارك وتعالى، كما أن العزة كلها لله تبارك وتعالى. فإذا هذه من صفات الخالق البارئ المصور المستحق للعبادة من جميع الوجوه في جميع الأحوال، أنه متصف أولا بالعظمة ومتصف بالعزة ومتصف بالكبرياء. وأما المخلوق فمن صفاته أنه عبد، وأن العبودية لا تتحقق إلا إذا أقر بلسان حاله ومآله بلسان حاله ومقاله أنه خاضع ذال منقاد لله تبارك وتعالى محتاج له في جميع الأحوال. When we learned about Abd and Allah, the Creator, so Allah Azza wa Jal has many qualities. Among these qualities, the three great qualities are, one is, He is Al-Azim, that is, He is the owner of all might. And then another thing He has is Al-Kibriya, He is Al-Akbar, means He is the one who possesses the greatness. There is no one greater than Allah Azza wa Jal. And the third thing is Al-Izzah, that is, He is Aziz, He is the strongest, and He is the most honored and respectful. So if we take these three things about Allah Azza wa Jal, and we look at the slave, slave is someone who will never have this one. His honor and respect is to show humbleness towards the one who is Azim, who is Al-Akbar or Al-Kabir, and who is Al-Aziz. So this is the difference, basic difference between God, between Allah, and between Abd, between slave. ومما يدل على أن هذه الصفات الثلاث من خصائص الله تبارك وتعالى أن الله جل وعلا توعد بالعذاب الأليم كل من انتحلها أو اتصف بها حقيقة أو مجازا. فالله جل وعلا كما أخبر المصطفى صلى الله عليه وسلم أنه قال في الحديث القدسي الصحيح الصريح أنه قال العظمة إزاري والكبرياء ردائي من نازعني فيهما عذبته. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه لا يدخل الجنة من في قلبه مثقال ذرة من كبر. وأيضا رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يسير عليه حلة قد أعجبته نفسه، قال صلى الله عليه وسلم فخسف الله به فهو يتجلجل في الأرض إلى يوم القيامة. ولذلك لما قال فرعون أنا ربكم الأعلى عاقبه الله جل وعلا بقوله فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. وقال للمسيح عليه السلام أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. فهذا كله فيه دلالة واضحة وبرهنة ناضحة بأن الكبرياء والعظمة والعزة من خصائص الله تبارك وتعالى. فمن ادعى هذه الصفات أو ظن أنه فيه شيء من الاستحقاق فأخزاه الله في الدنيا وأذاقه أعظم العذاب في الآخرة. Azama, Izzah and Kibriya, being greatest, being mighty, and being the most honored one. This is Allah Azza wa Jal's sifat. This is Allah Azza wa Jal's attributes. If any slave tries to act like he has these qualities, then Allah Azza wa Jal has honored, warned this kind of person through His Prophet in Hadith Qudsi, where Allah Azza wa Jal says, the might and the greatness it is my clothes. If any one of my slaves tries to have that, then he will never enter into Jannah. So
these three attributes of Allah Azza wa Jal, Al-Kibriya, Al-Azama, and Al-Izza, it is only for Allah Azza wa Jal. A slave should never have that kind of feelings, or a slave should never associate such kind of attributes to anyone other than Allah. وهذه الصفات الثلاث كما تقدم تتبعها جميع الأسماء وجميع الصفات والنعوت الإلهية، كما قال تبارك وتعالى: ولله الأسماء الحسنى، فوصفها بالحسنى ولم يصفها بالحسن، لأن الحسنى على وزن فعلى فيها دلالة وبرهنة على أنها قد بلغت الغاية والنهاية في الكمال. ولذلك الله جل وعلا قال في كتابه: وله المثل الأعلى في السماوات والأرض، ووصف جميع المعبودات من دونه بالدونية. والدونية هذه لفظة موجزة مختصرة فيها إشارة إلى جميع أنواع النقائص والعيوب في المعبودات من دونه. قال جل وعلا: ويعبدون من دون الله. وقال جل وعلا: قل أفتعبدون من دون الله. وقال لنبينا صلى الله عليه وسلم: ويخوفونك بالذين من دونه. أشار الله جل وعلا إلى المثل الأعلى لنفسه، وأشار إلى الدونية لغيره، لينبه العباد على أن المعبودات والمندودات من دونه لا تستحق العبادة بوجه من الوجوه. In Quran, Allah Azza wa Jal mentioned about the attributes of Allah, that they are Asma'ul Husna. Al-Husna refers that they are the most beautiful names. All the names of Allah Azza wa Jal, all His attributes are the most beautiful. And then He also says, وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى. Allah Azza wa Jal, for Him is the highest example. There is nothing which can be compared to Allah Azza wa Jal. And in another place where He mentions about anyone which is taken as partners to Allah subhanahu wa ta'ala, that Allah subhanahu wa ta'ala says, min dunillah. Dun is something which is low, which is the opposite of al-a'la. Al-a'la is very high, and dun or adna is something which is very low. So anything which is being associated with Allah subhanahu wa ta'ala, that is very low, and Allah Azza wa Jal is far, far high from those things to be attributed to Allah. وقد نبه على هذه الحقائق أيضا الخليل إبراهيم إمام الحنفاء حينما قال لوالده: يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر، قال بعدها: ولا يغني عنك شيئا. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأن أعظم الفتن التي تعترض لجنس الخليقة هي فتنة المسيح الدجال، لأن المسيح الدجال يمر بالأرض الخربة فيقول لها: أخرجي كنوزك، فيتبعه الحديد والأسطوان، ويأتي إلى الرجل الممتلئ فينصفه ويشطره بالسيف ثم يعيده كما كان. وهذا فيه فتنة، لأنه تحدى الناس وأوهمهم وأشكل عليهم بتوحيد الربوبية، توحيد الخلق والإيجاد. وبهذه الفتنة ضلت النصارى في المسيح عليه السلام، فأراد المصطفى صلى الله عليه وسلم أن يبين نقائص هذا الذي يدعي الربوبية بقوله: إنه أعور، ثم قال بعد ذلك: وإن ربكم ليس بأعور. فقوله إنه أعور أي أن فيه من النقائص ما يزهد في وحدانيته بالخلق والإيجاد، وإن ربكم ليس بأعور للتنويه بكماله المطلق من جميع الوجوه، للتنبيه والتذكير بأنه مستحق للعبادة بأي حال من الأحوال. Allah Azza wa Jal is free from any kind of defect. He is perfect. So Prophet sallallahu alaihi wasallam, when he mentioned about Dajjal, he said that he is blind with one eye. And Allah Azza wa Jal will never be like that. So one of the things to identify between the creator and the creation is always weak and full of weaknesses. And the other side, the creator is perfect and there is no weakness in the creator. And Ibrahim alayhi salam, who was the teacher, who was the best teacher or the father of the prophets, who taught Tawheed in a best way, when he reminded his people, he spoke about Tawheed in a beautiful way, and we know about it. ولا شك معاشر الأخوة أننا نعلم جميعا بأن سادات البشر وأئمة الخليقة هم الأنبياء والرسل، لأن الله سبحانه وتعالى اختارهم لما قام فيهم من الصفات العظيمة، ولذلك وصفهم الله بالاختيار. قال جل وعلا عنهم جميعا: وإنهم عندنا لمن المصطفين. وقال سبحانه وتعالى: الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
وقال جل وعلا إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله اصطفى بني هاشم من قريش واصطفاني من بني هاشم. فهذا الاصطفاء وهذا الاختيار له أسباب، من جملتها أن هؤلاء جمعوا من النعوت وجمعوا من الصفات ما لم يجمع غيرهم. ولذلك الخليل إبراهيم نحن ننظر إليه إلى أنه إمام الحنفاء، لأن الله جل وعلا قال إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. أمة يعني في قلبه من الإيمان ما يعدل إيمان الأمة من أولها إلى آخرها. وحتى اليهود والنصارى يسمونه عمود العالم تعظيما له عليه الصلاة والسلام. فإذا جميع الطوائف المستقيمة والمنحرفة تقر وتعترف بلسان الحال والمقال أن الأنبياء والرسل هم سادات البشر، ويعظم بعضهم الملائكة، مع أن الأنبياء أفضل من الملائكة على القول الراجح وهو مذهب الجمهور، ونصره شيخ الإسلام التقي بن تيمية وغيره جماعة. ومع ذلك يقول الله جل وعلا لكافة البشر وعامة الخليقة وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون، ليبين لهم أن هؤلاء السادة الذين تنظرون إليهم بعين الإجلال والتقدير والمحبة والتعظيم عباد الله تبارك وتعالى، فأنتم عباد له بطريق الأولى، فلا تصرفوا لغيره شيء من العبادة ولو مثقال ذرة. The best people on this earth were the prophets, and they were chosen by Allah Azza wa Jal. Allah Azza wa Jal says in Quran that istafayna, we have chosen them, we have selected them. And the qualities these prophets had, there was no match for other human beings. But still, Allah Azza wa Jal speaks about the Prophet that they never had arrogance. They never thought big about them. But they were slaves of Allah subhanahu wa ta'ala. So that was their honor. No matter how good the human being is, his honor is being a slave of Allah subhanahu wa ta'ala. وقد أخبر الله جل وعلا في كتابه أنه مع قيام الحجة واتضاح المحجة بالأدلة النقلية والأدلة العقلية والأدلة الفطرية والحقائق الحسية والكونية، إلا أن البشر يتخذ بعضهم بعضا أندادا من دون الله. قال جل وعلا في كتابه وجعلنا بعضكم لبعض فتنة. وقال جل وعلا ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. وأخبر الله جل وعلا كما تقدم في الآيات أن سواد الخليقة وجمهور البشرية منحرفة عن التوحيد مع قيام الحجة واتضاح المحجة من لدن آدم إلى نبينا صلى الله عليه وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala makes it clear to us that people have been deviated from Tawheed of Allah Azza wa Jal, and they have chosen their own ways and their own thoughts. So Allah subhanahu wa ta'ala reminds the believers that all the sources of knowledge, whether it is what we have got from the prophets, one after another, or logical proofs what we can have, all that can lead us to Tawheed. If we truly try to understand what is Tawheed and what is worshipping Allah alone and obeying Him, then every source of knowledge we have, all that will lead us to only believing in Allah subhanahu wa ta'ala and obeying Him. وإذا نظرنا بعين التأمل والتدبر والتتبع والصبر لكثير من الأقطار والأمصار الإسلامية وجدناها تعج بالشرك والوثنية، من اتخاذ المزارات واتخاذ القبور والأضرحة، فتجدهم يعظمون الأموات كما يعظمون الله جل وعلا، يطوفون بالقبور ويدعونهم من دون الله جل وعلا ويذبحون لهم وينذرون لهم ويعكفون على قبورهم ويطوفون بها كما يطاف ببيت الحرام، كما قال شيخ الإسلام يشبهون بيت المخلوق ببيت الخالق، مع قيام الحجج وترادف المجج، وبالرغم من ذلك تجدهم يتوغلون في الشرك والوثنية. وقد أخبر الله جل وعلا بذلك في كتابه في مواضع لا تنحصر، وأخبر به المصطفى صلى الله عليه وسلم وأن الحجة قائمة عليهم في جميع الأحوال، وأنهم يوم القيامة الذين لديهم علم بدليل النقل سيما أهل الإسلام يكون عذابهم وإثمهم أشد من غيرهم. It is very sad that among the Muslims, those who have knowledge, still they go to the places where the dead are buried, and
they worship there. They go around, they make tawaf of them, they make nazar for them. Okay? So this is something which only Allah Azza wa Jal deserves. But even after having knowledge, after having the hidayah of Islam, if someone is doing things which should be done only for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, then the punishment would be severe for them. وقد أخبر الأئمة رحمهم الله تعالى بأن هؤلاء القوم الذين انحرفوا عن التوحيد وتنصلوا من حقيقة الفطرة التي فطرهم الله جل وعلا عليها لهم شبهات في ذلك. من ذلك أنهم قالوا أن هؤلاء الأموات استحقوا هذه العبادات المتقدمة لأن لهم منزلة عند الله تبارك وتعالى، ونحن نعلم كما تقدم أن أعلى الناس منزلة وأرفعهم رتبة هم الأنبياء والرسل، لأن الله جل وعلا كما تقدم اصطفاهم واختارهم. وقد تقدم الكلام على أن الأنبياء والرسل أجمعوا على الدعوة إلى التوحيد، واتفقوا على إفراد الله تبارك وتعالى بالعبادة في مقام الاعتقاد والقول والعمل، ولم ينقل عن أحد من الأنبياء والرسل أنه أجاز أو رخص في أن يصرف له شيء من أنواع العبادة، بل إن النبي صلى الله عليه وسلم لما قال له رجل يا رسول الله ما شاء الله وشئت، قال أجعلتني لله مدا ما شاء الله وحده. وقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه في أول الإسلام لما آذى الصحابة رجل من المنافقين قال قوموا بنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم نستغيث به، فلما جاءوا إلى النبي قال المصطفى صلى الله عليه وسلم إنه لا يستغاث بي وإنما يستغاث بالله. وقد جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال يا نبي الله إني نذرت أن أنحر إبلا ببوانة، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم هل فيها عيد من أعياد الجاهلية؟ قال لا، قال أوفي بنذرك. وهذا فيه إشارة إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم لعظمة التوحيد ولدقة العبودية نهى هذا الرجل أو أمره أو أباح له بالأصح أن ينذر إذا لم يوجد فيها عيدا من الأعياد. قال الأئمة وهذه الجملة استنبط منها علماء الأصول وأئمة الشريعة قطع الذرائع وحسم المواد المفضية إلى الشرك، فإذا كان المصطفى صلى الله عليه وسلم قد حمى حمى التوحيد وصان جناب العبودية بقطع الذرائع فبلا شك أن غير ذلك بطريق الأولى. If we see the people who go to the qubur and they worship them, or anyone who associates anyone with Allah Azza wa Jal, why they're doing it? They're doing it because those people had some special attributes, some qualities, some good qualities. If they are doing that for that sake, then the prophets were the best of the people. But still, what was the message of the prophets? To worship only Allah Azza wa Jal. So Prophet sallallahu alaihi wasallam was very cautious when he was among the Sahaba to teach them about Tawheed. For example, once when someone said in front of Prophet sallallahu alaihi wasallam, Ma sha'allahu wa shi't, means what Allah wills and what you will. Prophet sallallahu alaihi wasallam stopped him there and he said, are you making me partner of Allah Azza wa Jal? Say, as Allah wish, and then what the Prophet wishes. So Prophet sallallahu alaihi wasallam, whenever he noticed anything against Tawheed, anything which can bring the Sahaba closer to shirk, he immediately stopped them from that. الشبهة الثانية التي يتعلق بها هؤلاء الذين يعظمون الأموات ويجعلون قبورهم أشبه ببيت الخالق تبارك وتعالى تنزه عن ذلك وعلى علوا كبيرا، أنهم قالوا أن الأموات يسمعون ويستشعرون بما يقع في الحس والواقع بعد الموت، وهذا قد أبطله الله جل وعلا في كتابه بقوله فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وأيضا قد جاء في الأثر الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث الحوض أنه يأتي أقوام إلى الحوض فيذادون عنه أي يطردون، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم أمتي أمتي، فيقال له إنك لا تدري ماذا أحدثوا بعدك. فإذا كان المصطفى صلوات الله وسلامه عليه أشرف الخليقة وأكرم البشرية وأفضل الموجودات لا يعلم بما يقع بعد وفاته، فغيره من الأولياء بطريق الأولى وغير الأولياء أيضا بطريق الأولى. One of the things people think about the people who are dead, that they can hear them.
For that Allah Azza wa Jal clearly says in Quran, فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى, the dead, they don't hear. You can't make them hear. So Prophet sallallahu alaihi wasallam made it very, very clear that the dead who are dead, they are helpless. They are not able to help you after they are dead. And one of the things which is mentioned about the house where Prophet sallallahu alaihi wasallam will stand and provide water to the people of his ummah, and at that time there will be people coming to Prophet sallallahu alaihi wasallam, and they will be rejected. They will be asked to leave, and they will be not given the honor of having water from Prophet sallallahu alaihi wasallam. And when he asks, what is the reason will be said that they associated, they gave people who didn't deserve that honor, which should be given only to Allah Azza wa Jal. الشبهة الثالثة التي يتعلق بها هؤلاء من القبوريين وأمثالهم ممن شاعت بدعتهم في كثير من الطوائف وفي كثير من الفرق. فالخوارج في أواخرهم وقعوا في شيء من هذا، والصوفية الغلاة وقعوا في شيء من هذا، والرافضة أيضا وقعوا في شيء من هذا، وحتى الأشاعرة والماتريدية كثير منهم وقع عنده خلل في توحيد العبادة، مع أن عنده خلل أيضا في توحيد الأسماء والصفات، وفي أيضا توحيد القضاء والقدر. فالمقصود أن الشبهة الثالثة أو الرابعة التي يتشبث بها هؤلاء أن الأموات لهم قدرة ولهم استطاعة، وقد أبطل الله جل وعلا بذلك في مقام التسليم الجدلي، أي سلمنا جدلا أنهم يسمعون، حتى لو سمعوا فإنه ليس لهم تصرف. يقول جل وعلا في كتابه: ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. وأيضا النبي صلى الله عليه وسلم قال لحسين لما جاءه: كم تعبد؟ قال: أعبد 6، 5 في الأرض و1 في السماء. قال: من الذي تدعوه إذا أردت أن ينزل المطر؟ قال: الذي في السماء. قال: هو ذاك. When we look about one more thing, why people believe in people who are in the grave that they can help them, is they think that they have some power. Allah has given them some power with which they can help us. So if you believe that, then Allah Azza wa Jal says in Quran, they can't hear. Then He says, if at all they hear, even if they hear, they will not be able to help you for anything. Even if they are able to hear, they are not going to respond to your call. That is how Allah subhanahu wa ta'ala mentions how helpless the people who are in the grave. وأخبر أيضا المصطفى صلى الله عليه وسلم بأنهم لا يملكون كشف الضر ولا تحويلا، بدليل أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من 3. والشفاعة التي يرجوها الأحياء من الأموات نوع من الأعمال، سواء كانت من الأعمال القلبية أو كانت من الأعمال القولية. فقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله، هذا عام لجميع الأولياء بما فيهم الأنبياء. وقد احتج شيخ الإسلام التقي بن تيمية رحمه الله تعالى بهذا الحديث على أن الأموات لا يملكون كشف الضر ولا تحويل، بما في ذلك الشفاعة بأنواعها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أنه هو الشافع المشفع، ويأتي الكلام على هذا. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, when a person dies, nothing is going to help him after his death except 3 things: the knowledge, and the children who can pray for him, and the sadaqah jariyah. So Prophet sallallahu alaihi wasallam in this hadith made it clear that a person, his own amal, his own action is not going to help him, or anybody else will not be able to help him in any way except these things. So this hadith, Imam Ibn Taymiyyah, he says, there is a proof in this hadith that the people who are dead, they are helpless. They are not able to help themselves. How they can help others? الرد الرابع على هذا أو الخامس أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بأن له خصائص اختص بها عن الأنبياء والرسل. من ذلك أنه صلى الله عليه وسلم أول شافع في الآخرة،
أول شافع يوم القيامة؟ قال عليه الصلاة والسلام: فضلت على الأنبياء ب6، وفي رواية ب5، وأنا أول شافع يوم القيامة. وقد أخبر المصطفى صلى الله عليه وسلم بأن الميت إذا مات فإنه من أهل الآخرة لا من أهل الدنيا، لحديث البراء بن عازب قال: إذا مات ابن آدم أصبح في إقبال على الآخرة وإدبار عن الدنيا. هذا فيه دلالة واضحة بأن الميت من أهل الآخرة. وقد أخبر المصطفى كما تقدم بأنه أول شافع، فإذا كان المصطفى صلى الله عليه وسلم لا يشفع في قبره، لأنه لو شفع في قبره أصبحت الشفاعة في القبر هي الأولى وشفاعته يوم القيامة هي الثانية. قال شيخ الإسلام التقي بن تيمية: وهذا فيه تكذيب للنبي صلى الله عليه وسلم. Another thing what people expect from the people who are in the qabr is they will intercede, they will speak for them, they will speak to Allah Azza wa Jal to forgive their sins or to do some favor or to remove some harm from them. But Allah Azza wa Jal, through His Prophet, He told us that Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam said, I will be the first one to intercede in the hereafter. So as soon as the person dies, he is no more part of this dunya. He is in akhirah. So in akhirah, Prophet ﷺ is the first one to intercede, and that will happen on the day of judgment. That is not going to happen in qabr. So if we believe that someone can intercede in qabr, then Prophet ﷺ is not the first one to intercede for anyone. You are believing there is somebody else who can intercede for us before Prophet ﷺ. So this hadith is the proof that no one can do shifa'ah, no one can intercede, no one can speak for anyone to Allah Azza wa Jal in qabr. It will happen only on the day of judgment, and that will be the first one to intercede will be our Prophet sallallahu alayhi wasallam. أيضا من الشبهات التي يتعلق بها عباد القبور أنهم يقولون أننا إذا طفنا أو عكفنا على القبور وسألناها التوسل أو الشفاعة فإنها تتحقق لنا بعض المقاصد، وهذه من الفتنة كما قال جل وعلا في كتابه: بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقد ذكر شيخ الإسلام التقي بن تيمية رحمه الله تعالى والإمام بن عبد الهادي من كبار أهل السنة والجماعة والإمام أيضا السهسواني في صيانة الإنسان عن وساوس دحلان أن هذه المطالب تتحقق عند القبور ليس لدعاء الأموات، وإنما لأسباب عدة، منها أن الاستجابة وافقت قدرا هذه الدعوة. الثاني أن هذا العبد قد يأتي إلى القبر ويدعو من دون الله جل وعلا، لكن يقوم في نفسه من الخضوع ويقوم في نفسه من الذل ويقوم في نفسه من الإقبال على الله والاستكانة ما يرحمه الله بها فيستجيب له، فيعتقدون أن هذه الاستجابة سببها اللياذ بهؤلاء الأموات والإقبال عليهم ودعائهم. يقول شيخ الإسلام: والصحيح في هذا أن سببه إما قدر الله جل وعلا أو أن الله رحمهم لما رأى فيهم من مسيس الحاجة وإظهار الذل والخضوع والإقبال عليه بمسيس حاجة وفاقة، فرحمهم الله جل وعلا فأغاثهم بذلك. فيعتقدون هؤلاء في الظاهر أن سبب الاستجابة هو الخضوع والذل لهؤلاء الأموات والاستغاثة بهم والتوسل. ومن الأدلة على ذلك أن شيخ الإسلام بن تيمية رحمه الله تعالى في الفتاوى والإمام ابن كثير في البداية والنهاية لما ذكر حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم أنه لما في المدينة مر بقبر من قبور الأنصار وكان حول هذه القبور 3 قبور ليهود، فمر النبي صلى الله عليه وسلم بهذا القبر فجفلت دابته وانحرفت، فسأل النبي صلى الله عليه وسلم هؤلاء لمن هذه القبور؟ فقالوا هذه القبور ليهود. فقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: إن يهود تعذب في قبورها. وأخبر المصطفى صلى الله عليه وسلم في الحديث الآخر أن الميت الكافر في حديث البراء بن عازب إذا لم يستجب للأسئلة ال3 واستحق العذاب بكفره ضرب بمطرقة من حديد فيدخل في الأرض 70 ذراعا فيبكي أو يصرخ صرخة يسمعها كل شيء إلا الثقلين. ولذلك يقول شيخ الإسلام: ابتلي الناس في زمن العبيديين لما حكموا الديار المصرية بأنهم كانوا يأتون بالبغال
ويأتون بالأبقار المريضة التي ابتليت بحبس البول والغائط فيطوفون بها على القبور فتستطلق أرواثها وأبوالها ويظنون أن هذا من الأموات بركة ورحمة وشفاء، وهو في الحقيقة هروب من سماع العذاب. فهذا فيه دلالة واضحة بأن فيه شيء من الموافقة تخفى على هؤلاء، وهذه هي عين الفتنة. Another thing which makes the people believe in the graves is sometimes what they ask for, they ask the people in the grave for things and their dua is being accepted. Sometimes they made some dua, they asked for something and that was fulfilled. So the reason for that fulfillment can be for two things. One is it was written for them already by Allah Azza wa Jal. It was decided already. It is not because they asked the people in the grave and they provided them that. It can be for one reason, that is, it was there in Qadr already. The second reason can be that because of their humiliation and their humility, that they are asking Allah Azza wa Jal again and again for something. So Allah subhanahu wa ta'ala shows mercy and gives them. Even though they are not asking Allah, they are asking somebody else, but they are showing that they are helpless. They are showing that we don't have any other source, any other thing. So Allah subhanahu wa ta'ala shows His mercy. So in this situation, a person should be careful and think that it is a fitna. If his dua is being accepted and his wish is being fulfilled, even though he is asking other than Allah subhanahu wa ta'ala, then it doesn't mean that they are helping him. It is only Allah Azza wa Jal who has already decreed for him, or He showed mercy for him and He blessed them with that. Another thing, when Prophet sallallahu alaihi wasallam, he passed by the graves and he saw that there were some graves of Yahud and there was a beast came and then disappeared. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, they are being punished in the grave. And there used to be some people, they used to take their animals which are lean or sick, they used to take their animals for grazing near the graves, thinking that they might get some shifa, some cure when they pass by there. And they used to pass their stool there. So their stool is left there, and these people who believe in the graves, they used to think this is the barakah which they have given the people in the grave. So this is something how the shaitan misleads the people and makes it fitna for them. وشبهات هؤلاء الوثنية وأرباب الشرك كثيرة جدا، ولعلنا إن شاء الله تبارك وتعالى نذكر بقية هذه الشبهات والرد عليها بالإجمال للوجازة والاختصار بوقت آخر، ونفتح المجال الآن لفضيلة الشيخ ليدلي بدلوه في الإفادة. نسأله تبارك وتعالى أن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح والصدق والإخلاص والقبول، وأن يشرفنا جميعا وإياكم بأن يجعلنا من أنصار هذه الملة ومن ذباب السنة من أهل الله وخاصة أهل القرآن، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. These were some of the reminders about believing in Allah Azza wa Jal and sticking to the Tawheed and protecting ourselves from the misguidance. May Allah subhanahu wa ta'ala make us among those who purely, sincerely show obedience and honor to Allah Azza wa Jal alone. Bismillah walhamdulillah. له الحمد في الدنيا والآخرة وله الحكم وإليه يرجع الأمر كله، وأصلي وأسلم على رسول الله والرضا على من أحبه وآمن به واتبع هداه. وبعد، فقد استمعنا إلى الآيات التي قرأ هذا الأخ الفاضل، قرأ علينا آيات من القرآن العظيم فيها فوائد عظام وفرائد جسام. وكلام الله تبارك وتعالى لا تنقضي عجائبه ولا تضمحل فرائده، كما قال علي رضي الله تعالى عنه في الحديث الوارد. وقد قرأ علينا آيات من سورة الفرقان، وقرأ علينا بالأخص من ذلك قول الحق تبارك وتعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. فهذه الآية وما هو من جنسها في القرآن فيها إشارة إلى عدة مسائل. المسألة الأولى أن الله تبارك وتعالى في أول هذه الآية قرن بين الشرك وقرن بين القتل وقرن أيضا بين الزنا، لأن هذه الأفعال من كبائر الذنوب، وإن كان الشرك أكبر الكبائر كما أخبر المصطفى صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. The ayat which were recited, one of the great sets of ayat in Quran, which has great virtues mentioned in a hadith which is narrated by Ali radiallahu anh. Among this ayat, there was one ayah where Allah Azza wa Jal mentions about great sins. And He mentions about the believers that they don't kill any nafs and they don't commit zina. And then Allah subhanahu wa ta'ala mentions about shirk. Even though shirk is the greater sin than this, but Allah subhanahu wa ta'ala mentions shirk after these sins. So there is a lot to learn from these ayat. ومن الأدلة والبراهين على أن هذه الذنوب في الجملة هي من أعظم الذنوب عن بقية الذنوب الأخرى أن الله تبارك وتعالى قال عن الشرك: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقد سئل المصطفى صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح الصريح عن أعظم الذنب، فقال: أعظم الذنب أن تجعل لله ندا وهو خلقك. ثم بعد ذلك جاء بالقتل، وقد أخبر الله جل وعلا أن من قتل نفسا فكأنما قتل الناس جميعا. وأخبر المصطفى صلى الله عليه وسلم أن أول ما يسأل في عرصات يوم القيامة عن الدماء، وقال عليه الصلاة والسلام: لا يزال المؤمن في فسحة من أمره ما لم يصب دما حراما. وأما الزنا فقد أخبر المصطفى صلى الله عليه وسلم بأنه من أكبر الكبائر لما فيه من الفساد المتعدي بهتك الأعراض ونشر المحرومية وإفساد الفراش وتقرير الخيانة، وأيضا وجود الأولاد الذين لا صلة لهم بالشريعة وهم أبناء الزنا. وقد أخبر المصطفى صلى الله عليه وسلم بالحديث أن من أعظم أنواع الإثم أن يزاني الرجل بحليلة جاره. About the sins which are mentioned here, one is about killing a person. The Prophet ﷺ said one of the first thing you will be questioned about is if you killed someone on the Day of Judgment. So you will be asked about that, why you killed someone. So it is one of the greatest sins. And the second sin which is mentioned here in this is zina, committing adultery. And about that Prophet ﷺ explained that it is something which is going to bring a lot of damage to the community. It is going to spread evil deeds. It's going to spread immodesty. It's going to produce children which are from haram. So it is, these two sins are going to cause great damage to the community. ولا شك أن السيئات في الجملة تذهبها الحسنات، كما قال تبارك وتعالى: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. وقد قيل أن هذه الآية نزلت في رجل من الصحابة قبل امرأة، وقد جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا نبي الله هلكت. وقال: ماذا صنعت؟ قال: قبلت امرأة. فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يتريث حتى ينزل الله جل وعلا فيه قرآنا، فنزلت فيه هذه الآيات. وقال هذا الرجل للنبي صلى الله عليه وسلم: يا نبي الله هل هذه الآية لي خاصة أم للأمة عامة؟ فقال: بل هي للأمة عامة. Even though these sins are great, but Allah subhanahu wa ta'ala says in Quran, إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ.
good deeds are going to wipe out the evil deeds. So once a Sahabi came to Prophet sallallahu alaihi wasallam and he said that I kissed my wife, and then Prophet sallallahu alaihi wasallam told him to do good deed and that will wipe away the sin which you have committed. Then Prophet sallallahu alaihi wasallam told him about this ayah. Then he asked whether this ayah was revealed about him. So this is something which is common. This ayah is common, that whatever good deeds you're going to do, that will wipe away the evil deeds. والذنوب في الجملة مهما تباينت واختلفت في حجمها وفي حالها وماهيتها وإثمها، إلا أن الله جل وعلا يكفرها بالحسنات، إلا أن التوبة من أعظم الحسنات، بدليل أن سائر الحسنات تكفر الصغائر، وأما الكبائر فإنها لا تكفر إلا بالتوبة النصوح. وهذا مذهب جمهور أهل السنة والجماعة، واحتجوا على ذلك بهذه الآية. قال تبارك وتعالى: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. فهذا الحديث شاهد لقوله تبارك وتعالى: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. إلا أن حسنة التوبة تتفوق على جميع الحسنات بأنها تغفر الشرك وتغفر الكفر ويغفر بها الكبائر ويغفر بها الصغائر. وأما سائر القرب والحسنات فإنها تكفر الصغائر، وأما التوبة فإنها تكفر الكبائر كما هو مذهب جمهور العلماء. The sins are different, small and big. Likewise, the deeds are small and big. So all the good deeds done, they will wipe away all the minor sins only. For the major sins, you have to do the biggest deed, biggest hasana. What is the biggest hasana? The biggest hasana is tawbah. Because it is something which is going to wipe away even the shirk. So all major sins, in order to be wiped away, in order to be forgiven by Allah subhanahu wa ta'ala, tawbah is must, and tawbah is the greatest of all the good deeds, because through that you get all your major sins forgiven, even shirk. وقد أخبر العلماء رحمهم الله تعالى أن الإنسان مهما بلغ في العبودية ومهما اجتهد في الطاعة ومهما نافس في القرب إلا أنه عرضة للخطأ، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا في الحديث الصحيح الصريح: كتب على ابن آدم حظه من الزنا مدرك ذلك لا محالة. فالعين تزني وزناها النظر، واليد تزني وزناها البطش، والأذن تزني وزناها السماع. قال شيخ الإسلام بن تيمية رحمه الله تعالى في تعليقه على هذا الحديث وتلك الآية: هذا فيه دلالة على أن الذنب أمر محتم على بني آدم، ولكن العاقل يذهب السيئات بالحسنات. No matter how good is a slave of Allah subhanahu wa ta'ala, but he is bound to make mistakes. Because Prophet sallallahu alaihi wasallam said, every Bani Adam, every children of Adam is bound to make mistake. And if you don't commit mistake, then Allah subhanahu wa ta'ala will take you away from this earth and bring another nation who will sin, and then they will repent to Allah subhanahu wa ta'ala, and Allah azza wa jal will forgive their sins. So what we learn from this ayah which is mentioned here is that for asking forgiveness, repenting to Allah subhanahu wa ta'ala, it is something which Allah subhanahu wa ta'ala likes, and mistakes will happen, but the good ones are those who repent to Allah subhanahu wa ta'ala and gets their sins forgiven. والعبد إذا أسرف في المعاصي وأفرط في الذنوب، ولكن هذه المعاصي وهذه الذنوب يتخللها استغفار ويتخللها توبة نصوح وفيئة خالصة، فإنه لا يعتبر بهذا من المصرين.
وقد شاع وذاع وانتشر عند كثير من الناس أن العبد إذا أسرف في المعاصي وأكثر في الذنوب وخلل ذلك بالاستغفار والتوبة أنه من المصرين. المصر هو الذي يكثر من المعاصي ويصر على الموبقات بأنواعها ولا يتخللها بشيء من التوبة والاستغفار. وقد جاء في الحديث الصحيح أن الله جل وعلا يدني عبده حتى يدخله في كنفه ويقول: أي عبدي قد أذنبت ذنبا فمن يغفر الذنب؟ فيقول: أنت يا رب. فيقول الله جل وعلا: علم ذنب عبدي أن له ربا يغفر الذنب فليفعل عبدي ما شاء. فقوله فليفعل عبدي ما شاء إذا كانت هذا الذنب وهذه المعصية مسبوقة باستغفار ومتبوعة باستغفار، لأن هذا خارج عن معنى الإصرار، وهذا معنى الحديث الصحيح الذي يقطع على كثير من الناس من الإشكالات، بل هو أعظم الإشكالات التي يدخل بها الشيطان على الإنسان، وهي اليأس والقنوط. فإن كثيرا من الناس إذا أكثر من الذنوب والمعاصي وأكثر من الاستغفار والتوبة جاءه الشيطان بطريق اليأس والقنوط وقال: أنت لست من أهل الذنوب من التوبة، لست من أهل التوبة ولست من أهل الإيمان، بل أنت من أهل النفاق وأنت من أهل الشقاق. فيزرع في قلبه من اليأس والقنوط ما يجعله يستنكف عن التوبة ويتنصل من القرب والطاعات وينغمس في أنواع الذنوب والمعاصي ويموت على ذلك فيكون من جملة الهلكة. There's one term called al-musir, means someone who is continuously sinning one after another, or one same sin he is doing repeatedly. But he will not be given that title that he is doing continuously his sins if he does tawbah. So if you're doing tawbah and then again you commit sin, then again you do tawbah, you again commit sin, you will not fall into that category who is going to commit continuously without asking tawbah. So there are two different people. One is someone continuously doing the sin repeatedly, and there is one who does sin and then he repents to Allah subhanahu wa ta'ala, he asks for forgiveness, and then again he commits sin, again he asks for forgiveness. So you don't fall into that category which is mentioned in a hadith that they might fall into major sins, because they are continuously doing the thing and they don't ask forgiveness. So because of repeatedly doing that sin, that small sin becomes big. So your sin becomes big because you're repeatedly doing. But if you do tawbah, then you don't fall into that category. And the Shaykh mentioned that shaitan, one of the ways how shaitan deviates us, distracts us, is that he tells you that you are asking tawbah, again you're committing sin. You're asking tawbah, again you're committing sin. So it is not something serious. So you better give up. Give up asking tawbah. So remember, it is from shaitan. Never give up tawbah. Keep asking and asking and asking. Even though you're repeatedly doing that sin, hopefully one day Allah subhanahu wa ta'ala will help you to give up that sin. وقد ذكر ابن عباس رضي الله تعالى عنه فيما أخرج البيهقي في الشعب أنه قال: لا إصرار مع صغيرة ولا استغفار مع كبيرة. يقول شيخ الإسلام بن تيمية رحمه الله تعالى في تعليقه على هذا الحديث أن اجتماع الصغائر على الإنسان لا يتصور اجتماع الصغائر على الإنسان لكثرة المكفرات، فإن الوضوء من المكفرات، والمضي إلى المساجد بكثرة الخطى من المكفرات، وانتظار الصلوات من المكفرات. فإذا كانت هذه الحسنات مكفرات للصغائر فلا تجتمع أصلا، فإن التوبة تمحو من الذنوب لأنها أعظم من ذلك، مما يدل على أن في التوبة من الخصائص ما لا يوجد في غيرها من الحسنات. Shaykh is reminding us about small sins we commit. We make many mistakes, which is minor. But since we do a lot of good things, for example, when we perform wudu, our sins are wiped out. When we walk towards masjid, our sins are wiped out. When we offer salah, our sins are forgiven. So you don't have to worry about your minor sins getting together. It doesn't
collect. It doesn't come more and more, but it is removed with your good deeds. So you have to have that belief that Allah subhanahu wa ta'ala is wiping out your minor sins. About tawbah. Tawbah is something which is among the greatest of the hasanat. If these small deeds are wiping out your smaller sins, then imagine about tawbah, which is wiping out your major sins, how it is going to have effect on your minor sins.